يا قيوم يا حي يا قيوم بنعمتك استغيث يا حي يا قيوم بقدرتك استغيث يا حي يا قيوم بنصرتك استغيث يا حي يا قيوم بعزتك استغيث يا حي يا قيوم بعظمتك استغيث يا حي يا قيوم بكرامتك استغيث يا حي يا قيوم بفضلك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين يا قيوم يا حي يا قيوم بنعمتك استغيث يا حي يا قيوم بقدرتك استغيث يا حي يا قيوم بنصرتك استغيث يا حي يا قيوم بعزتك استغيث يا حي يا قيوم بعظمتك استغيث يا حي يا قيوم بكرامتك استغيث يا حي يا قيوم بفضلك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين يا قيوم يا حي يا قيوم بنعمتك استغيث يا حي يا قيوم بقدرتك استغيث يا حي يا قيوم بنصرتك استغيث يا حي يا قيوم بعزتك استغيث يا حي يا قيوم بعظمتك استغيث يا حي يا قيوم بكرامتك استغيث يا حي يا قيوم بفضلك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين